السلام عليكم متتبعين قناة شيبات صوفيا. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ان شاء الله على القناة. اليوم جبت لكم واحد رولي ديال لا جينواز ديال السنة اللي كيجي رائع على شكل غابة، والاشجار ديالها كنتمنى يعجبكم. كنقول لكم سنة سعيدة تدخل عليكم بالصحة والهنا باش ما تمنيتو ان شاء الله. على بركة الله كندوزو المقادير. عندنا 4 ديال البيضات، عندنا ساشي ديال الفاني بالخميرة، 30 غرام ديال النشا، 120 غرام ديال السنيدة، و30 غرام ديال الكاكاو، و90 غرام ديال الدقيق. كندوزو الماء ديال العجانة كنحطو فيه البيض وكنضيفو 120 غرام ديال السنيدة، وكنضيفو الفاني ورشيشة ديال الملح، وكنخليو البيض يطرب مزيان حتى كيتغير اللون ديالو. بعد ما طرب البيض حتى كيولي اللون ديالو بيض، كندوزو للدقيق. عفوا انا قلت لكم 90 غرام 80 غرام ديال الطحين على 30 غرام ديال النشا و30 غرام ديال الكاكاو. كون عندنا 120 غرام زعما 120 غرام سنيده و 120 غرام النواشف. الا شفنا الدقيق ما كيشربش يمكن نزيدو واحد المعلقه ديال الطحين. كنقلبو من التحت للفوق حتى باش ما يطيح لنا الخليط. ندوزو لواحد السيرو، هانتوما غيبان لكم السيرو درتو باش يطيب. كناخد الخليط ديالي، كنشد واحد الطاوه كنضرب هذا واحد الطبيق بزاف، وكنفرغ هذاك الخليط ديالي. غادي ندخلو الفران، غنسخنو على درجة الحرارة 160 درجة حتى الجنواس تكون رقيقة. السيرو اللي بان لكم كيغلى. عندي 120 غرام ما بين الماء والسكر. انا درت غير 100 غرام ديال السكر و 100 غرام ديال الماء. غنخليهم يغلاو كما شفتوا معايا في الصورة. راه بان لكم ملي كنمونطي سبقت انا اسمه صافي. غادي نخلي السيرو ديالي غادي يوجد، وغادي ندوز للكريم باتيسري. هذاك السيرو اللي خليته غادي يوجد، غادي نطلع به المورينغ. غادي ندوزو للكريم باتيسري نوجدها حيت خصها هي تبرد. كناخذ نص لتر ديال الحليب، كنضيف عليه 2 معالق ديال سنيده، كنضيف 2 معالق ديال سنيده حتى 3 على حسب الحلاوه. كناخذ صفر بيض، 3 ديال البيضات كناخذ الصفر ديالهم وكنحتفظ بداك ابيض البيض. هو باش غادي نطلع المورينغ. خصكم غير تبعوا المراحل باش تفهموا. اذا تفرجتوا في الفيديو كامل غادي تفهموا المراحل. هذاك 3 البيضات حيت الصفر واحتفظت بالبيض، غادي نطلع به المورينغ. غادي نضيف ساشي ديال الفاني، وغادي نضيف عليهم 3 المعالق ديال النشا. غادي نخلط هذاك النشا مع الفاني مع السنيده. غادي نغلي الحليب وغنخليه يغلى الحليب، وغادي نبقى نفرغ شويه بشويه باش ما يطيبش ليا داك البيض. وبالحركه انا كنكب الحليب وانا كنطرب بسرعه باش ما يطيبش ليا البيض. دائما الكيكات ولا جينواز والكريمات تيكون العبار بحال تيكون داك الشيء بالغرام. الا ما درتيش الغرام ما غاديش تنجح لك الوصفه. وتبعي المراحل. وغادي نرد نفرغ هذا في كاسرونه ونرد البوطه باش يغلى شويه حتى كيتقل ليا لا كريم باتيسري.
الحركه فوق النار. انا حسيت على كريم باتيسري غادي نديرو في شي اناء. انا زعفه درت فيها شويه مليقه. غادي نربطو البصل وغندير عليه واحد البلاستيك ونغلفو ونضغط عليه باش ما ينشف ليا ديال القشره، وغنحطها تبرد وغادي نكملوا المراحل اللي بقاو. بالنسبه لداك ابيض البيض اللي بقى ليا غناخد 2 ديال اوراق جيلاتي كنرطبهم في الماء بارد. انا يدياتي كلهم حرقهم ليا الفران. كندوزو دوك 3 د ابيض البيض كنوزنوهم كنلقاو فيهم 120 غرام. غادي نطربهم. الجيلاتين ديالي حطيته في الماء بارد يرطب، وغادي نطرب هاد ابيض البيض اللي بقى ليا من ديك كريم باتيسي من داك الصر. هذاك السير اللي وريتكم ها هو طاب درجه الحراره ديالو كما هو غليان. انا كنطرب وانا كنكب شويه بشويه بحال كنصايب المايونيز. كنطرب وكنزيد داك الخويط ديال السير ديال السكر. وغادي نطلع هاد المورانك ايطالي غادي نحطو وغادي ندوزو لمراحل اخرين. غير تبعوا لا فيديو باش تفهموا الطريقه. هو المورانك طلع هو هذاك. غادي ندوزو لاجينواز ديالي بعد ما خرجتها من الفران. غادي نرش شويه سنيده باش ما تلصق ليا في داك الكاغيط، وغادي نقلبها. انا درت وحده بالفاني ودرت زيت الكاكاو. هاي باقا سخونه لاجينواز ديالي باقا سخونه، وغادي نخطيوها غنخليها جانبا حتى نكمل الكريمات. كندوز لاموس الشوكولا. غادي نصيب واحد لاموس الشوكولا. كناخد الشكلاط يكون نوعيه جيده ويكون غير كالا. انا استعملت هنا غير كالا. غادي نديرها تذوب مع المريم، وغادي نعبر 250 غرام ديال الكريمه. عبرت 200 غرام، مازال غادي نزيد 50 كتشوفوا معايا. وغادي نعبرها. غادي نطلع هاد 250 غرام حتى ل 200 على حساب لاجينواز ديالك. غادي ديري 2 راه كتضوبلي المقادير. انا درت هنا 200 غرام 50 غادي نديرها في كاسرونه. غادي نطربها. غادي نطرب هاد 200 غرام ديال لا كريم فريش. راه وريت لكم النوعيه اللي استعملت. هذه كتكون مزيانه للسوسه، وحتى في الثمن ديالها ماشي بحال هولالا كناخذوها ب 760 وهذيك 560. كناخذ شويه د الكريمه كندير فيها داك الجيلاتين وكندوبها. كنسخن هذيك الكريمه هانتوما كتشوفوا معايا. غادي نعصر هذاك اوراق الجيلاتين وغناخذ شويه د الكريمه غنديرها في كاسرونه نسخنها شويه باش ما تطيحش ليا الكريمه. داك الجيلاتين اللي كنهزو في الماء بارد اللي فيه على الكريمه على لاموس غادي طيح ليا. كنسخن شويه د الكريمه كندير فيها اوراق الجيلاتين. الشكلاط ديالي بعد ما داب كنضيفو على هذاك لامورانغ اللي طلعت مع السيرو ديال السكر، وغادي نقلبهم شويه. كنتمنى تفهموا الشرح ديالي. هاد الجيلاتين اللي رطبتها في الماء بارد عصرتها ودرتها في شويه د الكريمات وهي سخونه. غادي ندور هذاك لامورانغ مع الشكلاط والجيلاتين، وغادي نزيد عليهم هذيك الكريمه اللي طلعت 200 غرام د لا كريم فريش باش انا نحصل على لاموس. هانتوما تبعوا غير المراحل وغادي تفهموا كيفاش. المراحل ديالها راه ساهلين بزاف، غير كاين فيه شويه ديال الحركه وقوه الماء. على موسيلي كنضيف على الكريم فريش اللي طلعت. نتمنى نكون شرحت لكم مزيان.
لاموس بعد ما وجدت ليا كندوزو نطلعو 200 غرام اخرى ديال لا كريم فريش. و كريم باتيسري ديالي بعد ما بردات حيت لها داك زولت ليها داك سميتو داك البلاستيك ديال السلوفان. كناخد 200 غرام اخرى ثانيه كنطلعها، وعندي معلقه ديال الزبده، معلقه حتى لجوج المعالق ديال الزبده كنضيفهم على كريم باتيسري، وغادي نطلع كريمه. وديك كريم باتيسري بعد ما بردات كنضيفها على ديك الكريمه وانا كنطرب حتى كنحصل على كريم دبلومات. هانتوما كتشوفوا الطريقه، ما نوقفش انا الطراب، ما نوقفوش، انا كنطرب وانا نرمي بيد الاخرى كنرمي بها ديك كريم باتيسري. ضروري هاد الكريم باتيسري بعد ما كتوجد كندخلوها للثلاجه وكنخليها تبرد مزيان باش ما تكونش هي سخونه وطيح ليا الكريمه. خاصها تكون بارده، ديريها كاع في الفريغو مثلا وهي بعد ما طربها مزيان هكا كتشوفوا معايا راه كتكون لينه بزاف رطبه. بنقول لكم زعما بالنسبه للكريم فريش طلعتها بلا سكر حيت عندي كريم باتيسري حلوه كتوجدها بالسكر هي بلا ما تزيدي فيها السكر. كتكونش قوه السكر صعيب على الصحه، طاجين فيها السكر، لاموس حتى هي فيها السكر والشكلاط، وهذه مست السكر كاع في الكريمه. انا غادي نرولي داك الرولو ديال كنرولي غير بشويه. انا كنت كنرولي باش نخرج رولو هو يخرج ليا هرم. فاش كملت باش نقطعها خرجت ليا هرم. وكندوب واحد 100 غرام ديال الشكلاط يكون فيه نسبه الكاكاو عاليه. غندوبها وغادي نسرحها شويه على الرخامه. كنسرحها بشويه حتى كندير فيها واحد المربع كبير وغنخليها تبرد شويه وغادي نجي نشكل فيها بحال العود هكا بحال الخشب. صافي غادي ناخذ واحد الكباط وكنحاول نجي داك نروليها بطريقه راه باينه كتبي السرعه قبل ما تيبس لك الشكلاط. باقا هي ما يبساتش بزاف كنحاول باش نروليها. هي راه بنتي هي اللي كدير هاد العمليه هادي ديال الشكلاط، هو كيبان بحال عباد الخشب. نتمنى تفهموا هذا الشرح ديالي ويعجبكم لا فيديو ديالي، وما تنساونا باللايك البنات والبارطاج والابوني ان شاء الله نردها لكم ساعه الخير. وكناخذ هذاك الرولي ديالي كندير ليه ديك لاموس ديال الشكلاط كتجي بنينه يا البنات، جربوها وغادي تصدقوا شنو قلت لكم. وكناخذ هذاك لاموس بعد ما كنديروا لداك الرولي ديال لاجينوس وكنلصق عليه داك عباد ديال الشكلاط وكنزين بدوك الشجيرات ديال راس السنه. وكل عام وانتم بخير، ولا فيديو جديد ان شاء الله.